الفيلم بيبدأ بأنطونيو وهو بيدي لكليوباترا هدية جامدة، وهي عبارة عن 3 بيضات من دهب وبيتسرقوا وبيتوزعوا حول العالم. تتعرض أول بيضة فيهم في متحف في روما، إنما بقى تاني بيضة بيسرقها تاجر الأسلحة خطير جدا، والبيضة التالتة محدش يعرف عنها حاجة. بنرجع تاني لمدينة روما وبنعرف إن البيضة اللي في المتحف اتسرقت من مجرم مطلوب اسمه نولان، وبتوصل عربيات الشرطة للمتحف وبنشوف واحد خارج من العربية، وبنشوف عمك زاروك طالع من العربية وبيكون اسمه جون في الفيلم، وبيكون شغال عميل سري في الاف بي اي، وهو متخصص في اكتشافات السرقة للتحف الفنية، وجون بيكون خبير جدا في الموضوع ده. فبيخش وقت عشان يعرف ان البيضة دي مزيفة، فبيجيب بيبسي وبيصب على البيضة وبتبتدي البيضة تدوب، وبيبص وراه بيلاقي وش نولان السمح، وبيجي لما بيعرف ان جون شافه، وجون بيجي وراه وبيفضل يطارده، لكن في الاخر بيعرف ان نولان يهرب منه ومن الامن. ونولان بيكون خبير جدا في الهروب، وبيعدي 56 ساعة على اللي حصل ده، وبنشوف نولان نازل من المركب وداخل بالبيضة جوه بيته، وبيته ده بيكون موجود في جزيرة بعيدة جدا في خفة عن الناس، وملحقش يتهنى بيها لان عمك جون بيكون قاعد وحاطط رجل على رجل. ايه قلة القيمة دي؟ عم تنزل رجلك يا عم. بيجيب الشرطة وبيمسكوه، وبنشوف حد بيفتح الشاحنة من ورا، وبيكون في ايد الشخص ده بيضة مزيفة وبتكون شبيهة بالبيضة الأصلية، وبيحط البيضة المزيفة وبياخد البيضة الأصلية وبيمشي من غير ما حد ياخد باله منه، ويبان ان الشخص ده واحدة ست. بيروح لمطعم وبيكون جون قاعد فيه، وبتجيله واحدة شغالة في الانتربول وبتتهم جون بانه هو اللي سرق البيضة، لان في نفس اليوم اللي اتسرق فيها البيضة اتحول في حسابه 7 مليون دولار. بيجوا عليه وبيدخل نفس الزنزانة اللي موجود فيه نولان، وبيبدأوا يتكلموا مع بعض وبينسوا كل الخلافات اللي بينهم، وبيفتحوا صفحة جديدة، والحراس بيخدموا الواحدة، والواحدة دي بتكون البنت اللي سرقت البيضة الأولى، وكمان بنعرف إنها اللي حولت لجون 7 مليون دولار في حسابه البنكي. على جون يتقبض عليه، وكمان بتقول لهم على إنها عارفة مكان البيضة التانية وناقص تعرف مكان البيضة التالتة، وتكون جمعت ال3 بيضات، وبتقول نولان إنه يقول لها على مكان البيضة التالتة، وبيمكن إنه يعرف مكانها، وبتكون سجلت صوت لنولان وهو بيقول إنه عارف مكان البيضة التالتة، وبتقول له إنه يقول لها على مكانها، وبيرفض إنه يقول لها على مكانها، وبتقول له خلاص، بس افتكروا ان الموضوع ما انتهاش على كده، وبتمشي. ونولان بيكون متضايق لانه عاوز يجمع ال3 بيضات، والست دي مش هتسيبهم في حالهم. والمشكله التانية انها معاها البيضه الاولى، وبالنسبه لجون فهو عاوز ينتقم منها لانها سبب في حبسه هنا. بعدها بنشوف جون ونولان بيتفقوا مع بعض عشان يهربوا من السجن، بيقدروا انهم يهربوا من السجن بخطه ذكيه جدا، ويركبوا الهليكوبتر ويروحوا للمطار، ويركبوا طياره خاصه بتاعت واحد صديق نولان عشان يعرفوا هيجيبوا البيضه التانية ازاي، ويبداوا يخططوا علشان يسرقوا البيضه التانية من تاجر الاسلحه. ولما نولان كان بيخطط بيعرف ان تاجر الاسلحه ده عامل نظام حمايه جديد، وبيكون جون عامل خطه اصلا من الاول، وجون بيقول له انه في الاول هيروحوا الحفله التنكريه اللي منظمه تاجر الاسلحه عشان يعرفوا يدخلوا للقصر بتاعه، ونولان هيعمل نفسه جرسون علشان ياخد بصمه ايد تاجر الاسلحه، وبعد كده هيخترقوا كاميرا المراقبه. ده لما حراس الامن يغيروا شفتاتهم هيدخلوا الغرفه اللي فيها البيضه، وهيكون عندهم 45 ثانيه ولازم ياخدوا البيضه قبلها. واخيرا عشان يقدروا يفتحوا الخزنه لازم يبقى معاهم وجه وصوت لتاجر الاسلحه. الموضوع ده هيبقى سهل لان معاهم جهاز بيغير الوجه والصوت، ويبداوا في تنفيذ الخطه، كل حاجه تمشي زي ما كانوا مخططين بالظبط. بس المشكله هنا لما وصلوا للبيضه لقوا البنت واللي اسمها الفيل. عموما معلومة نسيت اقولها لكم يا جماعه، معلش. والفيل دي طلعت مش سهله خالص، ادت لجون واحده كده ونولان التانية ولبستهم في وش بعض، وبنعرف انها كانت متفقه مع تاجر الاسلحه. وبنرجع الفلاش باك، والفيل كانت بتقول لتاجر الاسلحه ان جون ونولان هيسرقوا البيضه، وبيمسكهم وبيربطهم، وبتبتدي تقرب في جون عشان نولان يقول لها على مكان البيضه التالتة. طب الراجل ماله يا جدعان؟ مش فاهم. ولما نولان ما بيرضاش يقول لهم على مكانهم، بيقوم تاجر الاسلحه ويروح يخنق جون. يا جدعان هو مين اللي المفروض يتخانق يا جدعان، ولا مين اللي المفروض يتعذب؟ مش فاهم. ونولان بيقول لهم على مكانها. وانت طلعت هبل زيهم؟ المهم بيقول لهم انها في الدنيا مصر، وانها موجوده في حته معينه في الهرم الاكبر. بتروح الفيل وتاجر الاسلحه عشان يشربوا عصير تفاح، بتطلع حاطين منهم في الكاس بتاعه، وبيترمى على الارض وبتخونه علشان تاخد كل حاجه لنفسها وهتأمن لها تاني بعد كده. انا قلت لك اهو. بيقوم تاجر الاسلحه وهو مش شايف كويس، يطلع السلاح بتاعه وبيبدا يوجه المسدس عليهم، وبيفضل يضرب عليهم بعشوائيه كده لحد ما طلقه بتيجي في الكلبشات اللي في ايديهم وبتتكسر، وبيضرب جون تاجر الاسلحه وبيهربوا. وبنعرف ان نولان طلع بيكذب على الفيل لما قال لها ان البيضه موجوده في مصر، وفي الحقيقه انها موجوده في حته مقطوعه في الارجنتين وموجوده تحت الارض. ومع ان نولان ما كانش عاوز يقول لجون على مكانها، بس في الاخر
قال له علشان الثقة دي جون قال له ان ابوه كان نصاب، ولما تم 13 سنة سابه واختفى وما شافوش تاني، وقال له ان عاوز يمسك الفيل علشان يبرأ نفسه ويرجع تاني لشغله. ونولان بيثق فيه اكتر. يبدأ نولان ان يحكي لجون ان ابوه اتهمه بسرقة ساعة مهمة جدا يعني، وهنعرف بعدين ليه. وفضل سنة ما يتكلموش مع بعض لحد لما نولان دخل في مرة مكتب ابوه، وكان بيفتح شنطة موجودة على المكتب وبيلاقي الساعة جواها. ينفع كده؟ ظلمت الراجل يعني، علشان ابوه ما اعتذرلوش. وبيرمي الساعة في الحيطة وبتتكسر، وبيروح يشيلها وبيلاقي حاجة كده في الساعة وبيكون مكتوب فيها احداثيات الساعة بعد ما كسرها. وهنا بنعرف ليه ابو نولان كان بيقول له ان الساعة دي غالية، وده لان الساعة دي المفتاح اللي هتدخله من البيضة التالتة. ظلمناك يا حاج. وبيروح للمكان وبيدخلوا جوه وبيلاقي اثار كتيرة جدا، وكمان موجود عربيات قديمة جدا. وبيلاقوا البيضة اخيرا، وبتطلع لهم الفيل مرة تانية وتهددهم بالمسدس اللي معاها. وانتوا وراهم انت بتيجي منين يا وليه؟ وبنعرف انها كانت عارفة ان نولان كان بيكذب عليها، وانها كانت بتراقبهم طول الفترة دي. عمالين يتكلموا مع بعض، ويدخل عليهم الشرطة ومعاهم ديس، وبتبدأ الفيل تضرب عليهم نار. ومحققين الانتربول بيتبادلوا معاهم في اطلاق النار، ونولان وجون بدأوا هما كمان يضربوا نار. كانت معركة حضرتك، والفيل بتبص وراها بتلاقي عربيات من العربيات القديمة، وبتوع الانتربول برضو ركبوا عربيات وبدأوا يضربوا عليهم بالنار في مضادة عربيات عنيفة، وبيتخلصوا منهم وبينطوا بالعربية من الشلال، وكلهم بيطلعوا. ونولان وجون خدوا البيضة، والفيل نايم على الأرض من التعب. ونولان فضل يتريق عليها ويقول لها إنها تتبسط في السجن وكلام كتير من ده، لكن بيطلع في الآخر لما كلوت في الآخر، لأنه هو اللي اتضحك عليه. وإن جون والفيل كانوا عارفين بعض من زمان، وإن جون كان نصاب هو كمان، والبنت دي تبقى حبيبته. وانهم كانوا مخططين انهم يسرقوا البيضة من الاول، بس كانوا عاوزين يعرفوا مكان البيضة التالتة، وكان لازم يعملوا كل ده علشان يعرفوا مكانها. وخطتهم خلاص بتنجح، ومسكوا نولان وربطوه في شجرة، وبيمشوا جون والفيل لمصر، وادوا الملياردير ال3 بيضات، وبياخدوا 300 مليون دولار. ارقام فلكية يا باشا. وبيتصلوا بالاف بي اي ويدخلوا عليهم الحفله وبيقبضوا على الملياردير، وكده يبقوا نصبوا على الملياردير وخدوا 300 مليون دولار، واخدوا يخت على البحر وبيتبسطوا بالفلوس. وبيجروا من نولان فجاه وبيقولوا لهم لما ربطوه وداز اتقبضت عليه عرف يهرب منهم بكل سهوله. شفتكوا الراجل ده محترف في شغله يا جدعان. وبيقول لهم كمان ان عرف حسابهم في البنك، واتصل بعدها بداس وقال لها على حساباتهم في البنك، نزلت تسحب كل الفلوس اللي في حساباتهم. وبيتاكدوا بكده لما بيشوفوا حسابهم البنكي على موبايلاتهم وبيلاقوش حاجه في حسابهم، وبيقول لهم ان هو ضحك عليهم زي ما ضحكوا عليه، وبيقول لهم ان في عمليه سرقه كبيره وهيحتاجوا معاه، وبيوافقوا وبينتهي الفيلم على كده. مع السلامه.